احفظ وركز كده معايا. الاهلي بيشتغل ازاي هجوميا واللامركزيه من لعيبه النادي الاهلي في الخط الامامي وهو النادي الاهلي مع الكوره. اول حاجه والنادي الاهلي بيبني الهجمه في نص ملعبه، لعيبه النادي الاهلي لازم تفتح الملعب تماما على الخط وتحاول ان هي توسع مساحات اللعب. تاني حاجه لازم يكون في على الاقل 3 و4 لعيبه من لعيبه النادي الاهلي قدام خط دفاع الخصم بيضغطوا على الرباعي الدفاعي، ولازما اول ما الكره تتلعب في العمق الرباعي دوت يجري في عمق الدفاع ويحاول ان هو يضغط اكتر على الخصم ويستغل المساحه اللي في عمق الدفاع ويحاول ان هو يسجل اهداف. الرباعي دوت بيختلف على حسب شكل الهجمه وتمركزات لاعيبه النادي الاهلي في الخط الامامي. يعني مثلا حسين الشحات ينزل يستلم، حمدي فتحي يخش مكانه ويبقى الثلاثه اللي قدام حمدي فتحي وكهربا وبيرسي تاو. بيرسي تاو ينزل يستلم ناحيه اليمين، يبقى الثلاثه اللي قدام حمدي فتحي وكهربا وحسين الشحات. حسين الشحات وبيرسي تاو ينزلوا يستلموا في نص الملعب، يبقى الثلاثه اللي قدام كهربا وحمدي فتحي ويخش معاهم الو ديانج. الكره الثانيه اللي بيلعب عليها النادي الاهلي لما تكون الكوره على اطراف الملعب سواء ناحيه الشمال ولا ناحيه اليمين. يعني مثلا الكوره ناحيه الشمال ناحيه علي معلول، اول ما علي معلول يستلم الكوره لازما يرفع عينه ويبص على عمق الملعب مين بيجري فيه ويبدا يلعب الكره الطويله في عمق دفاع الخصم ويستغل السرعات الكبيره بتاعه كهربا وبيرسي تاو وحسين الشحات.